السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم في هذا الفيديو. اولا كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. غادي نشوفوا العروض ديال كازيون اليوم 10 اكتوبر 2025. كاينه شي حاجة جديده، كاين تخفيضات على بعض المنتجات. اول منتوج كاينه هاد العلبة ديال اللي فيها مجموعة ديال القراعي ديال الزاج، يمكن ديروا فيها اي حاجة على حسب الاختيار ديالكم، القطنيات او التوابل. كاينه هاد القرعة ديال الزاج معها 6 ديال الكيسان، بغيتو ديروا فيها الماء ولا العصير، كدير 65 درهم. كاينه هاد القرعة ديال الزاج او الوعاء ديال الزاج، كيدير ايضا 120 درهم، فيها 6 البياسات. غادي نوريكم العلبة ديالها، الكرتونه اللي فيها هما هادو 6 ديال البياسات، وداكشي اللي كيتحط فيها على حسب الاختيار ديالكم. انا غير كنوضح لكم شنو كاين في الفيديو صافي، على حسب كل واحد والاختيار ديالو. كاين هاد المجموعة ديال السكاكين والمعالق والفراشط، كدير 90 درهم. كاينه في جوج ديال الالوان، في الابيض والكحل، la marque Elite، جاية بهذا الشكل. كاين عاوتاني الشكل الاخر الاسود الكحل، اظن 6 من الحاجة، 24 بياسه. كاين هاد العلبة ديال الزاج فيها الاحجام الصغير ال moyen الكبير. هاد العلبة فيها 14 درهم. بالحق الكبيرة اللي دايرين لها l'offre، هادي ما فيهاش العرض، الكبيرة ديالها هي اللي فيها l'offre. كاينه هادي ال moyenne كدير 16 درهم. شركة ديال كنز. وكاينه هادي هي اللي فيها l'offre، هي الكبيرة كدير 20 درهم. غيكونوا ناقصين فيها واحد 3 ولا 4 ديال الدراهم. كاين هاد السلة ديال المهملات، حاشاكم الطارو ديال الزبل، كاين في هاد اللون هذا بالحجم الصغير كيدير 27 درهم. كاين اللون الثاني اللي هو اللي على ديال اليسار كيدير 35 درهم. كاين هاد المجموعة ديال الكيسان ديال العصير او ديال القهوة. هنا كما كتشوف فيديو العلبة هما الكيسان في وسط العلبة. هنا غادي نجبد الكاس، هو هذا الشكل ديالو كيفاش كيكون مع هذيك القبضة ديالو. الحقيقة زوينين، الشكل ديالهم زوين، الدجاج ديالهم زوين غليظ. كاينه هاد البوطاغاز، ال plaque de à gaz en fonte كولن، شركة كولن، صنع الماني، كدير 12000 ريال، 600 درهم. كما كتشوفوا بوطا castée. كاين هاد المجموعة او الحاملة ديال الاواني المنزلية كما كتشوفوا في الصورة، كدير 259 درهم. تحطوا فيها اي حاجة، المقاد، الماس، المقوصه، الكيسان، المعالق، دوك الادوات المنزلية كلها كتحط تما. كاينه هاد ال machine à laver كدير 3799 درهم، لكن بالحق هذه راها قديمة، هذه غير حيت بقات عندهم صورتها، راه مازال كاينه في المحلات ديال كازيون. كاينه الثلاجة هذه كدير 2000 درهم او 1999 درهم ناقص درهم. هاد الثلاجة حتى هي قديمة، هذه سلعه قديمة ولكن مازال حاليا موجودة. كاين هاد الحاجة هذه جديدة، هاد الساعة الحائطيه كدار في الحيط كدير 69 درهم. راه فيها الالوان، فيها الزرق وال rose يمكن. كاينه هاد المجموعة ديال العلب ديال التوابل، القرع ديال التوابل، هادو بلاستيك معاهم ديك السيبوره ديالهم كيديروا 25 درهم. كاينه هاد المقله بربعه ديال البياس ديالها مع الصفايه كدير 199 درهم او 200 درهم. طيبوا فيها ممكن اي حاجة. كاين هذا ال multiprise كيدار في الحيط ومتعدد الاستعمالات، فيه البلايص ديال les câbles USB بغيتو تشارجيو، فيها بلاصة البريزات كيدير 120 درهم، ثمن جد مناسب مقارنة مع ال qualité ديالو الزوينة. الحقيقة يستاهل هذا الثمن هذا. بالنسبة هادو كانوا هما العروض ديال اليوم. شي حاجة راها طارت داوها عباد الله، لانه جيت انا صورت معطل شوية، جيت حتى العشية كانوا الناس خداو déjà، خداو الصباح. شي حاجة كاع ما بقات، ما كايناش، كاين غير الثمن ديالها. ان شاء الله نتلاقاو في فيديو جديد مع شي عروض اخرين ديال شي منتجات اخرين ديال شي محلات اخرين ان شاء الله. نتمنوا تشتركوا في القناة وتدعموا الفيديو ب like.